السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم قناة تواتيتيك. خوتنا الا كنتو جدد معنا في القناة تفضلوا بالاشتراك وفعلوا زر الجرس وما تنسوناش ب j'aime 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 باش يشوفوا اكبر عدد ممكن من الاشخاص. وإلا عندك تعليق اي عفسه شاركنا بها. اليوم حبيت نشارككم في جيزي العرض تاع ايزي هدايا. خوتنا راه متوفر فيه واحد l'offre اللي هو جيزي اطلقته بعد ما اطلقت la puce هذه. ان شاء الله راح يعجبكم لانه بزاف ناس جزيريين تحب اليوتيوب وتموت على اليوتيوب وتتفرج بزاف من اليوتيوب. هاد الشريحة هذه راهي متوفرة في نقاط البيع المعتمدة. Bon, illimité is easy. Bon، راهو يقول لنا هنايا 6000 عندك يوتيوب illimité شهر complet. خاوتنا 60,000، عذرا 60,000 عندك يوتيوب illimité شهر complet، 60,000 هدية في الشباب. خاوتنا تقدر تتفرج qualité 720 عادي. كان هذا هو العاجل، الخبر العاجل تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، ما تنساوناش فقط ب j'aime. ولا عجبك العرض هدايا قلنا في التعليقات، ولا ما عجبكش خاوتنا العزاز نتلاقاو في شروحات قادمة ان شاء الله. سلام.